تفضل السي عبد الله بوانو، نقطة نظام. لا أنا غير طبعا السيد الوزير السي عبد اللطيف وهبي وزير العدل المحترم كيتفاعل إيجابا في الجلسة وبعض الأحيان كيبغي يتفاعل بطريقة تلقائية وتصدر عنه بعض الكلمات. فمثلا في جلسه قال بانه هذا الشيء ديال الشيكات وهذاك الشيء راه بوانو عنده شي شيك الى غير ذلك. انا اعتبرت بان ما خرجتش، واذا بها كاينه في التقرير، فارجو من السيد الوزير ان يوضح ذلك. شكرا. السيد الوزير، السيد الوزير خارج هذا الشيء، خارج الاطار. استثناء غادي تفضل السيد الوزير. انا من حيث قلت اولا بانه هو كيطرح السؤال كي بغيت، لانه السؤال الحقيقه ما عنديش معلومات انا ديال وادلاو. واش غنقول لك على وادلاو؟ سنرجع للوزاره حيت طرحوا لي سؤال كنجاوب. انا نكون واضحين، غير فقط في اطار الغزال بيني وبينكم مره قبل مني شي حاجه. اما عبد الله بوانو فانا كنعتذر له، انا ما قصدتش، كنضحك معك داك الشيء ما كاين. والمصيبه ديالك راه من نهار دخلت للبرلمان في 2011 لقيتك هنا، انت باقي كنتي ساكن ديك الوقت هنا. ديك الوقت حنا كنضحكوا وهادو كيكتبوا. هذه القضيه ديال راه السؤال المحلي يمنع على النائب البرلماني. النائب البرلماني ممثل للامه ماشي للدائره. اذا الاسئله والنقاش كيكون النائب يمكن يدير سؤال كتابي في قضايا المحليه، واما في الاسئله الشفويه في القضايا الوطنيه شي كاين في النظام الداخلي. كاين شي حاجه اخرى ما عرفتها، راه ما عرفتهاش انا. اما النائب ما عندوش الحق. ولكن على كل حتى تطرح عليه واحد الدائره، انا راه ما عنديش، انا راه ما عرفتهاش. عرفتي شحال من دائره كاينه؟ الا وجهتوا لي هذا في السؤال وصرت نجاوب، ما عندي اشكال. كتب لي وانا نجاوبك. الا ما كتبتي بلا ما تعلق السي عزيز غنتفقين. مساله اخرى باقي. تفضل. لا غير بغيت نجاوب على الاسئله، والله الا نسيتونا حتى في الاسئله اللي طرحوا لنا. غير بغيت نجاوب على الاسئله اللي طرحوا لنا. راه المشكل اللي كاين في هذه القضايا ديال المحكمه راه بالاساس ماشي هو خلق الدائره. القضاة ما كاينينش، ما عندناش القضاة. دابا القضاة الابتدائيه كان تعطوا 300 قاضي في العام، 300 قاضي على 160 محكمه. انا نعطي كل محكمه جوج، كل محكمه واحد. كي غندير 180 لان كاين المتخصصه. راه هذا هو الاشكال اللي كاين، ماشي البنايه. راه كاين مجموعه البنايات مسدودين، ولكن ما عندنا قضاة. يعطونا اجي انتم راه عندكم القانون المالي دابا، ديروا واحد 3000 منصب شغل. ديروا التعديل في القانون الماليه، ديروا واحد 3000 منصب شغل للقضاة. واخويا نفتح لكم حتى المحاكم في ديوركم، ما عندي مشكل. السيد الوزير، نسائلكم عن الاجراءات المتخذه الكفيله باعتماد اللغه الامازيغيه كلغه للتقاضي بمختلف محاكم المملكه. جواب السيد الوزير. بغا يشريني للوداد حتى انا. هذه القضيه الامازيغيه ناقشنا شحال من مره وما نكررهاش اكثر. من نهار جيت وحنا كنديروا مساعدات اجتماعيات والزامي كيدوزوا امتحان الامازيغيه باش كنديرهم في المناطق اللي كيتكلموا الامازيغيه، ماشي في المناطق اللي كانوا المغرب كله كيتكلموا الامازيغيه. عينت حتى في الدار البيضاء، عينت في الرباط لانه فيها الامازيغيه. ولكن من غير هذا الشيء راه ما يمكنلكش دير اكثر، انه الناس ماشي يترجموا، غير يضمنوا التواصل بين المحاكم والمواطنين اللي كيتكلموا الامازيغيه. وماشي ادميه عيناها في النص ديال الادماج والنص ديال التوظيف. اما راه عندنا موظفين بحال الحسيمه بحال اكادير كيتكلموا كلشي الموظفين كيتكلموا اللغه الامازيغيه، وانه ما عندنا اشكال حتى القضاة حيت يسولوا خصو يسول بالعربيه، وان يقوم شخص اخر بترجمه السؤال بالامازيغيه وكذلك الجواب حتى يسجلوا بالمحضر. شكرا سيدي. تعقيب السيد النائب. الجواب ديالكم، ولكن السؤال مرتبط بالبعد الدستوري للغه الامازيغيه كلغه رسميه للدوله الى جانب اللغه العربيه. فالمدلول الحقيقي والترجمه في النص الدستوري في مختلف مجالات الحياه العامه في الادارات العموميه بما فيها الاداره القضائيه يستوجب تكثيف الجهود في هذه المستويات هذه، بما فيها تعبئه ديال الموارد الماليه اللازمه لمواكبه متطلبات النهوض بهذا الرصيد اللغوي الوطني المشترك، توفير عدد كافي من الموظفين استقبال ناطقين باللغه الامازيغيه بجميع محاكم المملكه، وكذا المنصه الرقميه الخاصه بوزاره العدل، اعتماد خدمات الاستقبال باللغه الامازيغيه على مستوى وزاره العدل وكذا على مختلف المحاكم، مع الحرص على ان تشمل هذه الخدمات مختلف
مختلف اللهجات المكونه اللغه الامازيغيه. في تمازيغ تشلحيت التعريفيت على اساس في التعيين ديال الموظفون يكون هذا المعطى حاضر في التعيين. ما يمكنش نصيفطوا للمحاكم ناس ناطقين فقط باللغه العربيه والمناطق اللي كتحدث فقط اللغه الامازيغيه. نعطيكم مثال على مستوى مثلا المحكمه ديال الدريوش، للاسف انه حتى الشروط ديال العمل ديال هذوك الموظفون راه كيشتغلوا في قبو ماشي في محكمه، راه ما كايناش محكمه ابتدائيه، راه كيشتغلوا في قبو. وهو واحد العدد الموظفون كينطقوا فقط باللغه العربيه، المنطقه اللي كتحدث كلها باللغه الامازيغيه. انتهى الوقت السيد النائب. شكرا. انتهى الوقت. هل من تعقيب اضافي في الموضوع؟ السيد الوزير. أمر إلى السؤال الموالي عن إجراءات توفير الإطار التنظيمي والمؤسساتي لتمكين النيابة العامة من وضع المدمنين على المخدرات في مؤسسات العلاج للسيدات والسادة النواب المحترمين من الفريق الاشتراكي المعارضة الاتحادية. تفضل السيد النائب عبد القادر طاهر. شكرا سيد الرئيس. سيد الوزير المحترم، الإدمان ليس جريمة بل هو حالة مرضية تقتضي العلاج عوض تنزيل العقوبات، والعلاج حق مضمون دستوريا الفصل 31 من الدستور، ولكن للأسف في مقتضيات الفصل 8 من ظهير 1974 الذي تنص على أن مستعملي المخدرات مخيرون بين العلاج أو العقوبة بقيت معطلة نظرا لضعف بنية الاستقبال المرتبطة بعلاج الإدمان، ويتجه القضاء عموما إلى الاعتقال، وهذا التجريم الذي يساهم أكثر في الإقصاء وتكريس الظاهرة وتكريس التعاطي. ومعلوم أن رئاسة النيابة العامة أوصت ضمن المحور المتعلق بتنفيذ السياسة الجنائية بتوفير الإطار التنظيمي والمؤسساتي لتفعيل الإجراء المتعلق بإيذاء المدمنين في مؤسسات العلاج. لذلك نسائلكم عن ما هي الإجراءات المتخذة لتمكين النيابة العامة من وضع المدمنين في مؤسسات العلاج، وثانيا ما هي الجدولة الزمنية للقيام بذلك مع إمكانية تعديل الفصل 8 من ظهير 21 ماي 1974. شكرا. جواب الحكومة. لا، أنا بغيت أولا نشكرك السيد النائب المحترم أنك وصفتها بحالة مرضية، لأن في المغرب ما بغاش يفهموا بأنه راه الإدمان حالة مرضية راه ماشي جريمة. خصنا نقنعوا بزاف الناس على القضية هذه. ثانيا انه درنا واحد الجواب بسيط حول هذا الموضوع في القانون المنظم للطفوله، هذيك الوكاله الطفوله عطيناها بعض المهام اللي كتدخل في هذا الموضوع. الموضوع الثالث حنا وجدنا واحد اتفاقيه بيننا وبين وزير الصحه، سنوقعوها حنا وزير الصحه، وقعناها حنا وزير الصحه مازال ما وقعها، وخرجنا من الرصيد المالي باش نبنيو مراكز، نبدا واحد جوج النماذج ديال هذه المراكز، اما يكون مغلق اما يكون مفتوح. مغلق اذا كان الوضع متشدد، يكون مفتوح اذا كان اتفاق مع الضحيه. ولكن هذا الموضوع هذا ما يعالجوش الحبس ولا راه العبات. الا ديتي شي واحد مدمن للحبس راه غير كيبدا بالحشيش وكيكملها بالكوكايين، هذا هو اللي خصو يتدار. خصو نديروا المعالجه ديالهم والاهتمام بهم كضحايا ديال حاله مرضيه سميتها المخدرات. شكرا سيد الرئيس. تعقيب السيد النائب فيما تبقى من الوقت. السيد الوزير، ما جاوبتيناش على الفصل 8 من ظهير 74 واش غادي تلغيه ولا اعاده النظر فيه؟ هل من تعقيب اضافي في الموضوع؟ هل من تعقيب اضافي في الموضوع؟ تفضل السيد الوزير. لا ما غنلغيش، هذا مكسب. انا بغيت نمشي بعيد تنقول انا شي واحد الا عالج نفسه نسقط له المتابعه. ربما يجي القانون الجنائي عما قريب ما عرفت. هذه الامنيه ديالي، ما يمكنش انا نعاقب واحد تيدير اللي غنعاقب هذاك اللي كيتاجر في المخدرات، هذا خصني نعاقبه. ولكن هذاك اللي ضحيه راه حاله مرضيه، غير خصنا نوصلوا لهذا المستوى ديال نعتبروا حاله مرضيه ونعالجوه. حنا ما عندنا، حنا كنحلوا المشاكل بالحبس، اللي صدعنا كنسدوا عليه. شكرا سيد الوزير، انتهى الوقت. السؤال الموالي آني عن صعوبة تنفيذ الأحكام القضائية في قضايا حوادث السير للسيدة النائبة المحترمة شفيقة الشرف. تفضلي يا سيدة النائبة. سيد الوزير، نسائلكم عن معاناة ضحايا حوادث السير الذين صدرت لفائدتهم مقررات قضائية تقضي بتعويضهم عن الأضرار اللاحقة بهم، إلى أنهم يواجهون بتماطل شركات التأمين وصندوق ضمان حوادث السير
في أداء التعويضات المستحقة لهم. وأنتم تعلمون السيد الوزير أن بعض الملفات تستغرق مدة التنفيذ فيها ما يتجاوز 4 و5 سنوات. وتعلمون كذلك أن هذه الفئة من الضحايا يصبحون عاجزين عن العمل بعد الحوادث، الشيء الذي يزيد من معاناتهم بسبب تكاليف العلاج والمعيشة، خاصة بالنسبة لذوي العاهات المستديمة أو الأضرار الجسدية البالغة. جواب السيد الوزير. هذا القانون ديال الحوادث السيده النائبه المحترمه هذا 40 عام ما وصلوا حتى شي تغيير. 40 عام هو نفسه، حتى الاجر اللي كيتحدد عليه التعويض هذه 40 عام باش تحدد هذاك الاجر ما عمره تزاد فيه. كانوا لنا غربه كيشدوا 700 درهم، ما بقات ديك 700 كيعتمدوا حتى الان. دابا الان اليوم عندنا في العشيه التصويت في لجنه التعدد الشرعي ديال هذا القانون هذا، ربما يطور الامور شويه. اجتمعنا مع شركات التامين واستدعيت شركات التامين واجتمعت معهم واجتمعنا مع صندوق مال الضمان وركزنا على القضيه التنفيذ. دابا صندوق مال الضمان تقريبا نفذ واحد 5000 ملف، باقي عنده ملفات ما ينفذ، عنده الكثير من الملفات. شركات التامين كتضغط باش يكون التنفيذ في اقرب وقت ممكن. الى استطعنا نضغطوا، لان هاد الشركات الماليه الكبرى راه صعيبه لانها كتخلص، مادام هي كتعطي الفلوس كتكون واعره في المفاوضات. اما حنا راه كنشدوهم، داكشي علاش حنا ساهلين، هما كيعطوهم واعرين، حنا كنتناقشوا معاهم. وصلنا معاهم اليوم فقط كان اجتماع مع الرئيس ديالهم وحاولنا الى حد ما نشوفوا كيفاش يمكننا ننفذوا هذه الاحكام. كنتمنى هذه التدخلات وهذا الشيء اللي درنا الان يعطي شي نتائج في المستقبل. شكرا. تعقيب السيده النائبه فيما تبقى من الوقت. لما لا يتدخل المشرع في تحديد آجال معقولة للتنفيذ كما فعل المجلس الأعلى للسلطة القضائية في تحديد الآجال الاسترشادية للبت والحكم في الدعاوي؟ هل من تعقيب إضافي في الموضوع؟ ما كاينش. تفضل السيد الوزير. تكلمتي على المشرع ما لقاش حسن منك، يلا